اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات الهستيرولوجيه. خلينا نتكلم على العصر الاموي، العصر اللي كان مليان فتوحات ومعارك مهمه وبطولات كبيره جدا، العصر اللي وسع رقعه الدوله الاسلاميه، العصر اللي وصل للاندلس، وصل لبلاد ما وراء النهر. العصر ده حصل فيه معارك مهمه جدا وكانت مؤثره في التاريخ. العصر ده كان يقدر ان هو يوصل لجوه اوروبا ويخلي الاسلام ينتشر في اوروبا، بس حصلت حاجه وقفت الكلام ده كله. معركة من أهم المعارك، معركة اسمها معركة بلاط الشهداء أو بواتي. المعركة دي حصلت ما بين الدولة الأموية الممثلة في عبد الرحمن الغفقي أمير الأندلس، والدولة الكارولنجية أو الدولة الفرنجية ممثلة في تشارل مارتل ملك الدولة الفرنجية أو إمبراطور الدولة الفرنجية. بس قبل ما نتكلم عن المعركة خلينا نعرف مين هو عبد الرحمن الغفقي. عبد الرحمن الغفقي كان أمير من أمراء الأندلس، وكان ليه وضع كبير جدا في عهد الخليفة هشام بن عبد الملك بن مروان. عبد الرحمن الغفقي شارك في حرب اسمها حرب تولوز، كانت ضد الإمارة الأندلسية ومملكة اسمها مملكة أقطانيا بقيادة الملك أودو، واللي خسرها المسلمين. بعد الحرب دي عبد الرحمن الغفقي تولى الإمارة بتاعة الأندلس للمرة الأولى. حصلت ان هشام بن عبد الملك ارسل امير تاني وتولى الاماره، وحصلت مناوشات وحاجات زي كده كتير، بس رجع تاني عبد الرحمن الغفقي تولى اماره الاندلس للمره التانيه. عبد الرحمن الغفقي في خلال ولايته التانيه عمل اصلاحات مهمه وكبيره جدا جوه الاندلس. من الاصلاحات دي ان هو وفق ما بين القبيلتين اللي كان عندهم صراع كبير جدا وحرب كبيره جدا، القبيله المضريه والقبيله اليمانيه. وكان في كمان تمرد في شمال الاندلس بقياده واحد اسمه منوسه. منوسه ده كان حليف اودو ملك اقطانيا اللي خسر المسلمين في معركه تولوز. منوسه ده اتجوز بنت اودو واعلن تمرده على اماره الاندلس، بس عبد الرحمن الغفقي راح له وهزمه في معركه حربيه، وقدر ان هو يأسر مراته بنت اودو ووداها للخليفه هشام بن عبد الملك اسيره في دمشق. المهم عبد الرحمن الغفقي كان عنده طموح سياسي وعسكري كبير جدا، وكان عايز يتوسع بالاراضي الاسلاميه جوه اوروبا، وقدر ان هو يجمع جيش كبير جدا، بيقولوا ان هو قوامه من 40 ل 80 الف مقاتل، وناس تانية بتقول ان هو اكتر من كده بكتير. محدش عارف بالظبط العدد كام، بس اللي احنا عارفينه ومتاكدين منه ان هو قدر بالجيش ده يعمل معارك وحروب وفتوحات مهمه جدا ومؤثره جدا. عبد الرحمن الغفقي جهز الجيش وعبر بيه جبال البراني او جبال البرانس زي ما احنا بنقولها في اللغه العربيه. الجبال دي سلسله جبال ممتده على حدود فرنسا واسبانيا وبتفصل ما بينهم. المهم عبر الجبال دي، واول مدينه قابلها كانت مدينه اسمها ار جنوب فرنسا على نهر الرون، وده بسبب ان هم امتنعوا عن دفع الجزيه للمسلمين. وقابل فيها الدوك اودو دوك اقطانيا وهزموا هزيمه ساحقه. الدوك اودو بعد ما انهزم هرب وراح يستنجد بالملك كارل مارتل او شارل مارتل زي ما احنا عارفينه، ده ملك المملكه الفرنجيه او الكارولينجيه. الدوك اودو طلب من شارل مارتل ان هو يجهز جيش ويسير حمله عسكريه عشان يهزم عبد الرحمن الغفقي ويوقف تقدمه ناحيه المملكه الفرنجيه. في الوقت ده عبد الرحمن الغفقي كان مكمل فتوحاته وكان متقدم تقدم كبير جدا جوه الاراضي المملكه الفرنجيه. بعد ما عبد الرحمن الغفقي احتل ار، اتجه بجيوشه عشان يعدي نهر الغارون في جنوب غرب فرنسا عشان يحتل كل مملكه اقطانيا. وبالفعل دخل عاصمتها اسمها بردال واحتل المدينه. بردال دي اللي هي بوردو دلوقتي. بعد ما احتل بوردو اتجه لمدينه اسمها بورغاندي، ومنها احتل ليون ومنها احتل بيزنسون. بعد كده عبد الرحمن الغفقي حب ان هو يوصل او يدخل عاصمه مملكه الفرنجه اللي هي باريس دلوقتي، بس عشان يوصل للمملكه دي كان لازم يعدي نهر اللوار في شرق فرنسا. ساعتها شارل مارتل عرف ان عبد الرحمن الغفقي عدى نهر اللوار، فقرر ان هو يخرج بجيوشه اللي متكونه من الغاليين والجرمانيين.
الغاليين دول اللي هم كانوا قبائل الغال، القبائل اللي كانت عايشه في جنوب فرنسا وشمال فرنسا واجزاء من ايطاليا واجزاء من المانيا واجزاء من بلجيكا. اما الجرمانيين دول كانوا القبائل الجرمانيه اللي من اشهرها كانت قبائل القوط اللي كان المسلمين كسبوهم في المعارك في فتح الاندلس، وكان منهم القوط الغربيين والقوط الشرقيين. المهم شارل مارتل خرج بجيش كبير جدا وقابل عبد الرحمن الغافقي في مكان ما بين تور وبواتيه. المعركه دي كان ليها اسمين، اسم عند الغرب واسم عند الشرق. الاسم اللي عند الغرب كان اسمه بواتيه نسبه لمكان المعركه، واسم اللي عند الشرق اللي هم المسلمين بلاط الشهداء، وده بسبب ان مسلمين كتير استشهدوا في خلال المعركه دي. المعركه دي استمرت لمده 7 ايام كامله، وكان فيها كر وفر كتير، المسلمين يكسبوا مره، الفرنجة يكسبوا مره، المسلمين يخسروا، الفرنجة يكسبوا، وهكذا لحد ما جه يوم 10 رمضان. شارل مارتل عمل خطه ذكيه جدا، امر جنوده ان هم يلتفوا حوالين المعسكر المسلمين. المسلمين كانوا معاهم غنايم كتيره جدا من الفتوحات اللي قبل كده، وكانوا خايفين على الغنايم دي. راح شارل مارتل قال لجنوده لفوا حوالين المعسكر ويدخلوا معسكر الغنايم، ساعتها هيحصل ذبذبه واختلال في صفوف المسلمين. فعلا حصل ده. جنود شارل مارتل دخلوا من ورا المسلمين ودخلوا معسكر الغنايم. ساعتها المسلمين انسحبوا من المعركه وراحوا عشان يحموا الغنايم. عبد الرحمن الغافقي كان بيقول للجنود بتاعه اثبتوا في مكانكم، اثبتوا في مكانكم، اثبتوا ايها الجند، عشان يعيد شمل المسلمين ويجمع صفوفهم تاني. وبدل ما يخسر الحرب يعمل هو هجمه مضاده للفرنجة ويبدا ان هو يعني يفرق ما بين صفوف. بس يقال ان هو استشهد وقت ما هو كان بيقول كده وبيحاول ينظم الصفوف بسهم جه عند قلبه، ناحيه قلبه. ساعتها المسلمين بدل ما يجمعوا صفوفهم بداوا يتفرقوا اكتر، وبداوا يخافوا وبداوا ينسحبوا من ارض المعركه. بس حظهم ان الليل جه. في الليل اجتمع قادة المسلمين واجمعوا ان هم لازم ينسحبوا ويسيبوا المعسكر زي ما هو، عشان هم من غير امير دلوقتي والجيش مضطرب والمسلمين خايفين. فعلا انسحبوا وسابوا ارض المعركه. الصبح الفرنجة بداوا يستعدوا للمعركه من اول وجديد، لكن لقوا ان مفيش مسلمين. الفرنجة بعتوا فرقه استطلاع عشان يشوفوا فين جيش المسلمين. فرقه الاستطلاع دي وصلت لمعسكر المسلمين ولقوا ان المسلمين انسحبوا بالليل. المعركه دي كانت هزيمه عسكريه وسياسيه قويه جدا للمسلمين، ودي مهدت الطريق للفرنجة ان هم يستردوا بعض الاراضي بس مش كلها. وده ما منعش المسلمين ان هم يرجعوا تاني للفتوحات في عهد امير اسمه عبد الملك ابن قطن الفهري. استرد اراضي كتير من الاراضي اللي خسروها بعد معركه بواتيه. بعد ما المسلمين بداوا ان هم يخلصوا الفتوحات بداوا يتصارعوا ما بينهم وما بين بعضهم في الحكم، وبدا يظهر ملوك زي ملوك الطوائف ان هم يستقلوا باقطاعيات او يستقلوا بمناطق معينه ويأسسوا فيها حكم لنفسهم ولاولادهم. ودي كانت بدايه سقوط الاندلس، وده هنتكلم عليه بتفصيل في حلقات جايه كتير. المؤرخين الغربيين اختلفوا في اهميه ونتائج المعركه دي. المؤرخ الانجليزي جوبون قال ان المعركه دي كانت اهم معركه في تاريخ المسيحيه، لولا المعركه دي كانت المسيحيه انتهت من على وش الارض وكان المسلمين دخلوا كل اوروبا. مؤرخ تاني ايطالي اسمه اليساندرو باربيو بيقول لا، المعركه دي ما كانتش مهمه في تاريخ المسيحيه، ما كانتش ليها الاهميه والقوه والمكانه اللي الناس بتقول عليها دلوقتي، لان المسلمين ما كانش في دماغهم انه يفتحوا مملكه الفرنجة. هم كانوا رايحين لدير في مدينه تور عشان ياخدوا منه الغنائم، لان الدير ده كان غني جدا. ومع الوقت المسلمين لقوا ان الفرصه سانحه ان هم يدخلوا بقيه الاراضي، فعملوا الحروب اللي هم عملوها دي ووصلوا لحد حدود العاصمه بتاعه مملكه الفرنجة. ودي كانت اختلاف الاراء بين المعسكر الغربي. لكن المعروف واللي احنا متاكدين منه ان المعركه دي كانت معركه من المعارك اللي ما بين المسلمين والمسيحيين، معركه خسرها المسلمين بس ما خسروش بسببها الارض. معركه
كانت فاصله في تاريخ المسيحيه، ممكن، بس المسيحيين او الفرنجه ما دخلوش الاراضي الاندلسيه، وده بسبب ان هم كان اصلا ما بينهم وما بين بعض اختلافات سياسيه وعرقيه كتير جدا. ودي كانت حكايتنا لمعركه بلاط الشهداء او بواتيه. ودي مش كل الحكايه، في حكايات تانية كتير للمعركه دي. لو عندكم حكايات زي دي ابعتوا لنا في كومنت او شاركونا بيها. استنونا في حلقات جديده مع هيسترولوجيه، احنا اصل الحكايه. ما تنسوش تعملوا لنا شير ولايك وسبسكرايب. احنا موجودين على اليوتيوب والانستجرام فيسبوك وتيك توك وتويتر. شكرا، اشوفكم في حلقات جديده.